Bonsoir les amis. Donc on va continuer في l'exemple ديال المره الفايته. الا شفتوا معايا لا طابل ديالي ليست كليون هي هذه. المره الفايته وريناكم كيفاش ديروا يعني لانسيرسيون فيا ان يوزر فورم لي بريديفيني او لا يعني واجد من عند ليكسل اللي كيعطيك لا بوسيبيليتي انك دير لانسيرسيون لا موديفيكاسيون اي ميم لا ريشيرش ديال ان كليون لحقاش نقدروا نديروا دي ريشيرش باغ دي كريتير على حسب اي شون بغينا. دونك اليوم غادي نشوفوا كيفاش عرفنا بان هاد لا ليست فيها لي كليون نقدر ناجوتي فيها اوتون دو كليون اللي بغيت. وهنايا عندنا ليطا جلوبال ديال لي فونت اللي كتعطينا يعني كاع لي كليون مع لي فاكتور ديالهم. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نديروا لي فونت بار كليون. دونك بور سولا غادي نحتاجوا دي زانفورماسيون من هاد لا طابل هذيك اللي هي لو نون ديال لو كليون. بيان سور ما غاديش يبقى يتعاود ليا لو ميم نون، غادي يتافيش ليا مره واحده لو نون ديال لو كليون، ولكن غادي يعطيني كاع لي فاكتور اللي عنده بلي دات ديالهم بالمونطون ديالهم افيك ان توتال. داكوغ. دونك غادي نحتاج بور سولا هاد لي زانفورماسيون، غادي نحطهم هنايا. اي بيان سور من غير هاد لي زانفورماسيون غادي نحتاج انه نديرو هنايا لو نون ديال لو كليون، يعني في لو تيتر ديال الطابلو ديالي اولا في الفوق غادي يبدا يطلع ليا نون كليون دو بوا. وغادي نشوف كيفاش نقدر نجبد هذاك لو نون كليون. سي باغي على المره اللي فات. دونك ندير بحال هكا وغادي نفوزيوني هادو اكاي، فوزيوني هاد لي سيلول نسميها ايتا. فوالا ايتا دي فونت بار كليون، وغادي نعطيها 24 باش تكون بحال لي زوتر 24. دونك فوالا فوالا تري بيان. دونك هذا هو ليطا ديالنا. هنايا باردون راه لي فوت دو فراب تا كليون فوالا اونطري. دونك هنايا غادي نشوف باش نجبد لا ليست ديال لي كليون اللي عندي، باش اون فوا نختار ان كليون من لا ليست ون اكزيكوتي اولا نكليكي على واحد لو بوطون ريشيرش يجبد ليا لي فاكتور اللي عنده بالديتاي ديالهم وبالتوتال ديالهم. دونك غادي نحتاج بحال لا ديرنيير فوا غادي نحتاج اون ليست دي رولونت اللي كتجبد ليا لي كليون من هاد الطابلو هذا. داكوغ. دونك غادي نشوفوا لا ليست دي رولونت، غادي نمشيو لدوني، غادي نكليكي فين بغيت نانسيري هذيك لا ليست دي رولونت اش من سيلول، غادي نمشي لدوني فوالا، وغادي نمشي لفاليداسيون دي دوني، فاليداسيون دي دوني اوبسيون، غادي نمشيو لونغلي اوبسيون، غادي نختاروا ليست. هاد لا ليست لا سورس ديالها شنو هي؟ الا بغيتو نجيبوا لا سورس ديالها من لا ليست ديال لي كليون او لا من ليطا جلوبال. الا جبتها من لا ليست دي كليون بارفو غادي يكون عندي ان كليون اللي ما عنده حتى شي فاكتوره، وفاش غادي ندير ريشيرش ما غادي يعطيني والو، غادي يعطيني خاوي. داكوغ. وإلا درتها من هنايا 100% غادي يعطيني كو لي كليون اللي عندهم دي فاكتور. دونك حنايا غادي ناخذوها من لا باز باش حتى الا ما عنده حتى شي فاكتورات سي اون انفورماسيون بوتيتر اللي غادي تكون اوتيل بالنسبه لينا بان هاد لو كليون راه ما عندوش هاد لا فاكتور. بيان سور بار لا سويت هاد القضيه متى غادي تنفعنا فاش غادي نخدموا باغ دات. مثلا بغيت لي فاكتور ديال 2020 او لا لي فاكتور ديال لو موا اكس او لا لو موا ايغريك. دونك هنايا غادي ناخذو من لا باز. دونك لا سورس شنو هي؟ غادي نرجع لهنايا. الا شفتوا هذه ها هي كتعطيني زعما منين غادي نسيليكسيوني، غادي ناخذ لي كليون اللي عندي هنايا وغادي ندير اونطري اوكي. اوتوماتيكمون هنايا ولات عندي واحد لا ليست كتجبد لي لي كليون من لا باز. كريم، الا اختاريت كريم ها هو، اي واحد اختاريته راه كيطلع ليا كوم فالور ديال هذيك لا سيلول. دونك غادي نمشي لهنايا غادي ندير واحد لو بوطون. هاد لو بوطون هذا غادي نكرييه من ديفلوبور، غادي نمشي لونغلي ديفلوبور، غادي نمشي نكليكي ضروري مود كرياسيون. داكوغ. مود كرياسيون انسيري كونترول اكتيف اكس. هذا هو لو بوطون اللي نقدروا نعطيوه لو كود في الفي بي ا. دونك غادي ندير بحال هكايا. انا لاحظتوا معايا كيعطي واحد لو نون باغ ديفو. غادي ندخل لي بروبريتي، غادي يعطيني هاد لا فينيتر لي بروبريتي. غادي نمشي نسميه السميه باش ما يتلفنيش من بعد في لو كود، لحقاش هاد السميه هاد النيم غادي نحتاجها في لو كود ديال الفي بي ا. غادي نسميه مثلا هنايا
جو سي با مثلا بوطون اندرسكور. دائما اي حاجه كتستعمل في لو كود في بي ا خصها تكون ما يكونش فيها لي زيسباس وما يكونش فيها لي زاكسون او لا دوك لي يعني لي كاركتير سبيسيو. دونك بوطون recherche او لا نديرو rechercher. تري بيان. وغادي نجي نسميها هنايا rechercher. هذا سي الكابشن او لا يعني لابيل اللي غادي تاخذ هذا لو نون اللي غادي يبان لنا وسط لو بوطون ديالنا. و بيان سور نقدروا نعطيو هنايا هادو ما غاديش ندوز على هاد لي بروبريتي. هذا سي لا كولور. لا كولور نقدر نعطيها جو سي با اي حاجه بغيتو مثلا بحال هكا وعطيها في لو تكست مثلا الابيض غادي يبان مزيان تمايا فوالا. و بيان سور نقدر نجي لهنايا ونكبرها شويه ونديها فين ما بغيت هكا فوالا. تري بيان. دونك البوطون روشيرشي وغادي نسد لا فينيتر ديال لي بروبريتي ونسد لو مود كرياسيون. دونك هو البوطون ديالي الا كليكيت عليه ما كيوقع والو لحقاش مازال ما عطيتو لا كود لا والو. دونك ليدي شناهي هي اون فوا نختار هنايا ان كليون مثلا مريم وندير غوشيرشي يجيب ليا لي دوني ديال هاد لا كليونت من هاد ليطا جلوبال ديال لي فونت. سي تري كلير باينه. دونك هنايا غادي نحاول نبدا في لو كود في بي ا. دونك غادي نمشي لديفلوبور داكور فيزوال بازيك وهنايا غادي ندير لانسيرسيون ديال واحد الموديول. ديما عقلوا على هذه القضيه فين كنديروا الكود كنديروه في موديول. دونك غادي ندير انسيرسيون موديول ما غاديش نحتاجوا يوزر فورم غادي نديروا موديول فوالا. دونك هو عطاني ليسباس بور اكريغ لو كود ديالي. دونك اول حاجه شناهي غادي نكري واحد لا بروسيدور. غنكري واحد لا بروسيدور لحقاش كما قلت لكم في لي فيديو اللي فاتوا الكود ديالنا الكود في بي ا ولا لي انستركسيون ديالنا كيكونوا في واحد لا بروسيدور اللي كتبدا بساب لابريفياسيون ديال ساب روتين. وهاد لا بروسيدور ضروري نعطيها واحد السميه. باغ اكزومبل نعطيها vente donc pour plus de lisibilité vente underscore par underscore client. سميها انت اللي عجبك. دونك لي فونت بار كليون غادي دير اونطري. دونك هادي سي اون بروسيدور اللي سميناها حنايا فونت بار كليون. دونك هنا فين غادي ندير لي انستركسيون ديالي لي انستركسيون يعني لو كود في بي ا. اشنو بغيت ندير؟ اول حاجه شنو كنقول للبروغرام؟ لا بروميير شوز اللي كنقول للبروغرام غادي نقول ليه سير بعدا فيدي لي هاد الطابلو الا لقيتي فيه كيلكو انفورماسيون. بيان سور حيت دابا مازال ما فيه حتى شي انفورماسيون ما غاديش نحتاجو هاد لابارتي ديال الكود. دونك ضروري غادي نرجع ليها نعاود نديرها في الاول ولكن بوغ لو مومون ما محتاجيناش. غادي نرجع للفيجوال بازيك. غادي نقول ليه يديكلاري ليا غادي نحتاج نديكلاري واحد لي فاريابل. شنو هما هاد لي فاريابل؟ شنو هي الحاجه اللي فاريابل عندنا؟ الا رجعتوا للاكسل باش نشرحوا لا نوسيون ديال لي فاريابل لحقاش كاين كيلكو بيرسون اللي مازال ما فاهمين شنو هو اون فاريابل. اون فاريابل هنا هي اي حاجه كنحتاجوها ولكن كتبدل لا فالور ديالها اشاك فوا. باغ اكزومبل لو كليون لو نون كليون كيتبدل ماشي سوني با اون كونستانت. راه نقدر نختار هاد المره كريم والمره الجايه نختار محمد عمر قدور اي حاجه. دونك هادي سي اون فاريابل داكوغ. دونك خصني ضروري نديكلاري لو كليون اون طون كو اون فاريابل. دونك ديم بور ديمنشن ديمونسيوني ديم كليون ندير هكا كليون از هذه هي لا سانتاكس ديال لا ديكلاراسيون في الفي بي ا از string اللي هي chaîne de caractères entrée. Très bien. غادي ندير لي كومونتير باش من بعد اللي يبقى لو كود اللي شاف يفهم. دونك غادي ندير هنايا ديكلاراسيون دي فاريابل. تري بيان. اني ديكلاريت لا فاريابل كليون. غادي نحتاج واحد القضيه اخرى اللي هي فاريابل. شنو هي؟ غادي نرجع معكم ليكسل. هاد ليطا جلوبال ديال لي فونت سي ديناميك راه غاديه وكتزاد يعني نقدر انايا ندير غوشيرش مثلا محمد عندي هنايا محمد اون سول فوا. دابا ساليت لو كود ودرت غوشيرش اشنو غيطلع ليا؟ غيطلع ليا تو سامبلومون هاد لا فاكتور هادي. دونك غيطلع ليا هاد لي 3 سيلول بالضبط اللي بغيت انايا.
دونك هاد لي 3 سيلول، ولكن الا تزادت اون اوتر فاكتور محمد ما غاديش تطلع. داكوغ. دونك هاد لا طابل الي ديناميك، دونك خصني نعرف انايا اشاك فوا لو نومبر ديال لي ليني اللي كاينين هنايا. اي بيان سور من غير لو نومبر دو كليون او لو نومبر دي ليني ديال لي فاكتور غادي نحتاج واحد القضيه اخرى، واحد لو شيفر اخر او واحد لو نومبر اخر اللي هو لا بروميير ليني منين كيبدا بعدا راس الطابلو. لحقاش ليكسيل سي هادشي كامل سي دي زوبجي، كتقول ليه بدا ليا من هنا وقلب ليا في هاد لا ليست كامله، اي واحد لقيتيه محمد دير ليا لي فاكتور ديالو اللي هنا. هذا انا قلت لكم دابا الالغوريثم بالعربيه تاع عربت. غادي نقول ليه بدا ليا من 3 من يعني من هاد لا ليني 3. داكوغ. وغادي تمشي ليا لهاد لا كولون بي، غادي تقلب في هاد لا ليست كامله. هاد لا ليست الي ديناميك، يعني غادي نحتاجو نعرفوا اشاك فوا شحال فيها من ليني. دونك سي اون فاريابل هاد لو نومبر دو ليني. دونك اي واحد لقيتيه محمد غادي تجيب ليا لي فاكتور ديالو اللي هنايا. تري بيان. دونك غادي نحتاجو نومبر دو ليني اللي كاينين هنايا، وغادي نحتاجو لا بروميير ليني اللي هي 3. لا بروميير ليني سي اون كونستانت. داكوغ. و بيان سور غادي نحتاجو ايغالمون اشاك فوا لو نيميرو. دابا حنا عرفنا 3 ولكن غادي نحتاجو هاد 3 غادي تبدا تانكريمونطا. دونك هادي سي اون فاريابل تاعي لو نيميرو ديال لا ليني. دونك غنحتاجو لو نيميرو ديال لا ليني و لو نومبر ديال لي ليني. راه كاين فرق. لو نيميرو يعني واش الثالثه ولا الرابعه ولا الخامسه، ولو نومبر سيتادير شحال كاين، واش 20 ليني واش 50 الى اخره. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذه النقطه هذه. بيان سور دونك غادي نديكلاري ديم نيميرو. دابا هذا نيميرو ديال لي ليني ماشي لو نومبر، نيميرو ليني ولكن في اش من طابل ايطا جلوبال. هانتوما ايطا جلوبال باش نعقلوا عليها، لحقاش من بعد غادي نحتاجوا هذا لو نيميرو دو ليني في لا طابل الاخرى اللي هي لي طابل ليطا دو فونت بار كليون. دونك هذه سي نيميرو ديال لي ليني ديال ايطا جلوبال او جي، باش غير نفرق من بعد ما يتلفونيش. غادي ندير بويسكو سي ان نومبر اونتيي سيتادير انتيغر، وحتى لو نومبر ديال لي ليني سي انتيغر، ما نحتاجش ندير از انتيغر لحقاش نقدر ندير بحال هكا في لا ديكلاراسيون از انتيغر، ونرجع لهنايا ونعاود نديكلاري ديم نومبر ليني فاش من طابل اولا فاش من ايطا سي ليطا جلوبال و از انتيغر. هذه بالنسبه ليا سي اون ريدوندونس. نقدر ندير غير هكا، ناخذ هاد لا فاريابل ديالي وندير هنايا فيرغول ونعاود نحط هادي ونمسح هادي كاريمون. دونك سي لا ميم شوز. داكوغ. دونك دابا هنايا لا فاريابل نيميرو دو ليني و نومبر دو ليني. باردون. دونك اشنو غادي نحتاج باغ لا سويت؟ غادي نحتاج نقول ليه اعطيني دابا ريكوبيري ليا لو كليون، لحقاش هادشي اللي كتشوفوا ما بين الساب وانتساب هو اللي غادي نافيكتي لهداك البوطون ريشيرش، هو اللي غادي فاش نكليكي غيتيكزيكوتي ليا هادشي. دونك شنو غادي نقول ليه باغ لا سويت؟ انت ديكلاريتي لي فاريابل مزيان. دابا غادي نقول ليه ريكوبيري لو نون ديال لو كليون. باردون. دونك récupérer le nom du client. Pour récupérer le nom du client, خصني هذا client هاد لا variable نافيكتي ليها une valeur. شنو هي هاد لا valeur؟ غادي نمشي لا سيلول اللي بغيت نحط فيها، يعني اللي كنختار، لحقاش اون فوا غادي نجي لهنايا وغادي نختار عمر اوتوماتيكمون هاد لا سيلول كتاخذ لا سيلول اللي هي سي او لا كولون 3 ولا ليني 2 كتاخذ هاد لانفورماسيون اللي هي عمر. دونك هذاك لا فاريابل ديالي كليون نقول ليه خذ لي هاد لا فالور، يعني فاش نجي انا ندير بحال هكا راه اوتوماتيكمون تنافيكتي لا فالور لهاد لا سيلول، وهاد لا سيلول جو في لافيكتي لا فاريابل كليون في لو كود في بي ا. دونك غادي نرجع لفي بي ا، غادي نقول ليه تيغالا سيلز باش نقول ليه شنو هي لا سيلول. ها هو قال لي شنو هو رو اندكس، يعني اش من لين لا ليني 2، وغادي ندير فيرغول لحقاش سيلز كيحتاج لو نومبر او لو نيميرو باردون لو نيميرو دو ليني و لو نيميرو دو كولون. لو نيميرو دو ليني اللي بغيت هنايا هو 2 و لو نيميرو دو كولون هو 3. هنايا سي فيكس، ما غاديش نحتاج انني نديرهم فاريابل لحقاش معروفين ما كيتبدلوش. هاد لا سيلول كتبقى توجور 3 2 لا ليني 2 لا كولون 3 ما عمرها غادي تبدل.
دونك داكشي علاش غادي ندير 2 3 ما نحتاجش انني نديرهم في اون فاريابل. دونك لا دوزيام شوز غادي نشوف شنو هي لو نومبر دو ليني. الا رجعت ليكسل لو نومبر دو ليني كيكزيست هنايا. دابا الا لاحظتوا معايا كاينين جوج، انا خصني نعرف البروغرام خصو يعرف شحال كاين، لحقاش من بعد غادي ندير ليه باركورير هاد لي ليني كاملين. دونك خصو يعرف شحال غادي يدير، شحال من ليني غادي يدير باركورير. دونك غادي نمشي نرجع للفيزيوال بازيك. جو دوا ريكوبيري le numéro de la dernière ligne في l'état global des ventes. Donc récupérer le numéro de ligne au niveau ou là dans l'état global des ventes. De ces 10 commentaires pour comprendre. Donc بغيت نريكوبيري هذا لو نيميرو اللي هو هذا نيميرو ليني. داكوغ. دونك غادي نمشي لهنايا غادي ندير نيميرو د ليني ايغال، خصني نعطي واحد لا فالور ايغال اش. اشنو كيساوي لي هاد النيميرو دو ليني؟ بيان سور غادي نقول ليه سير ليا الفوي. الا مشينا لهنا غادي نقول ليه سير ليا الفوي اللي هي هادي، وهاد لا فوي هادي ايطا جلوبال دي فونت غتمشي ليا للبي وتحسب ليا شحال من سيلول كاينه. باش غادي ندير هاد القضيه غادي نديرها بواحد لا ميثود اللي وريتكم في لي زيبيزود اللي فاتوا اللي هي اند اكسل اب. يعني كنقول ليه بدا ليا الحساب من التحت. انتم الا درتو كونترول ولا فليش ديال التحت كيديكم لا ديرنيير ليني، ولا درتو كونترول اب يعني لا فليش ديال الفوق كونترول اب غيديكم لا بروميير ليني من التحت. دونك انا غادي نقول ليه يعني هذه هي الاخرى. غادي نقول ليه دابا مزيان هاد لوبسيون او هاد لا فونكسيوناليتي ديال اند اكسل اب لحقاش كتديني دائما لو ديرنيي انغوجيسترومون او لا ديرنيير ليني. دونك غادي نرجع لهنايا باردون لفيبيا. دونك غادي نقول ليه سير ليا ليطا جلوبال دي فونت، وباش ما نكتبش السميه كامله ديال ايطا جلوبال دي فونت الا مشيتو لهنايا هذا هو لو نون ديالها في لو كود. انا كاتب ليها ايطا جلوبال دي فونت ولكن نقدر نكتب غير فوي 2. دونك غادي ندير فوي 2 ساشون كو حتى هاد فوي 2 نقدر نبدلها الا بغيتو، يعني باش الا عندكم لي فوي بزاف باش ما يتلفوكمش غادي تسيليكسيونيو لا فوي اون كيستيون وغادي تمشي لهنايا بروبريتي فينيتر دو بروبريتي او لا اف 4. داكوغ اف 4 كطلع هي هذه. غادي نبدل ليها السميه، ها هي النيم غادي نسميها ايطا جلوبال دو فونت. انا درتها اون بلابريفياسيون باش ما نكتبهاش كامله. دونك ايطا جلوبال دي فونت وكنسد. اون فوا كنسد هي طلعت هنايا ايطا جلوبال دي فونت او جي في. دونك غادي نقول ليه او جي في بوين اوتوماتيكمون عطانا لي بروبريتي او لي ميثود ديال اون فوي دو كالكول، حيت عارف هاد او في جي راه هي سي اون فوي دو كالكول. دونك واش بغيتي تاكتيفيها واش بغيتي هذا الى اخره. انا ما بغيت والو من هذاك الشيء كاملو، بغيت نسيليكشني واحد لا سيلول فيها واحد لا سيلول باش نحسب لي ليني. دونك سيلز باردون ردات شي مينيسكول. اش من سيلول بغيت؟ حيت دابا بغيت لو نيميرو ديال لا ليني سكي فاريابل. دونك لو نيميرو ديال لا سيلول الي انكونو بالنسبه ليا. اشنو غادي نقول ليه؟ لو نيميرو دو لين هي روز بوين كاونت، لحقاش الا عقلتو السيلز هنايا جوج ثلاثه، هنا لو نيميرو دو ليني و لو نيميرو دو لا كولون. ولكن لو نيميرو دو ليني هنا انكونو، خصني نحسبو نقول لي اكسل هو اللي يتكلف يحسب لي شحال من ليني كاينه او لا هذاك لو نيميرو ديال ديك لا ليني. دونك غادي ندير روز كاونت يعني غادي يحسب هذيك تكلف بها بحال كتقول لي اكسل انت اللي غادي تحسبها. ولكن انا غادي نعطيك اش من سيلول اللي بغيت لا سيلول 2. شنو هي لا سيلول 2؟ غادي نسد بعد القوس. شنو هي لا سيلول 2؟ 1 2 يعني بي لا كولون باردون ماشي لا سيلول، لا كولون 2 اللي هي لا كولون بي. يعني هنا فين بغيتك تحسب ليا وطلع وتقول لي شنو هي لا ديرنيير ليني. بيان سور ماشي في هذا ليطاف هذا سي لا ميم شوز. دونك هادي دونك غادي يحسب ليا غادي يمشي بوينتي ليا على هاد لا ديرنيير ليني. غادي نرجع للفيبيا الت اف 11 وغادي نقول ليه دابا فاش غادي تسيليكسيوني ليا هادي وغادي تمشي تبدا الحساب من التحت اند اكسل اب ونسد القوس ونقول ليه رو وعطيني دابا هذاك لا ديرنيير ليني اللي كاينه
في هذا الطابلو. تري بيان. بور فوار واش هادشي سا مارش، بيان سور باش من كل مره غادي نتيستيو بلا سيليكسيون. غادي نقول ليه دابا سيليكسيوني ليا هاد لا سيلول. داكوغ. دونك غادي نزيد ليه النيميرو سيليكسيوني، ولا يعطيها ليا في ان ميساج من الاحسن، ميساج بوكس. شنو غادي تعطيني في هذا الميساج بوكس؟ غتعطيني هاد لا فاريابل. تري بيان. تعطيني شحال. تري بيان. وحتى هادي الا بغيتو كليون غادي ندير ميساج بوكس يعطيني كليون. يعني هذيك لا فالور اللي ريكوبيرا نشوفوها في ان ميساج بوكس واش فريمون تي ريكوبيري هذاك الشيء مزيان ولا لا. دونك غادي نمشي نفيريفي، نصغر هذه شويه. فوالا سيليكسيوني هذا. تري بيان. نحيد هذه. دونك هذا هو لو كود ديالي. غادي ندير ليكزيكسيون با ا با. دونك اف 8 الا كنت مثلا في لا ليست دي كليون او الا كنت في شي بلاصه اخرى ما كيهمش، لحقاش غادي يمشي غادي اكزيكوتي هادشي في لا في ديال ايطا جلوبال دي فونت. دونك مزيان الا مشينا لهنا باش نتبعوا معاه. داكوغ. دونك اف 8 ها هو ليكزيكسيون غادي يبدا لينا. ها هي تيكزيكوتات لا بروميير لين. الا شفتو مشى نقز لهنا لحقاش هادو سي دي ديكلاراسيون، ce n'est pas des instructions à exécuter, c'est des déclarations. غادي ندير F8. دونك خدا ليا لا فالور اللي كاينه في سيلز 2 3. داكوغ. سيلز 2 3 نشوفوا واش غادي يكون خدا لينا هادي اللي بغينا حنايا او لا. ياك ما مشى خداها من شي في وحده اخرى. غادي ندير اكزيكوتي غيطلع ليا الميساج بوكس اكزيكوتي فاكتور نيميرو. اشنو وقع هنايا؟ تو سامبلومون ما خداش ليا هادي، مشى خدا. خصني ندير اوكي. مشى خدا 3 2. خدا هادي حيت ما سبيسيفيتش ليه في هاد السيلول اش من سيلول فين. الا شفتيها هي لا فالور طلعت تمايا. خصني نقول ليه او ماشي او جي في ولكن لا في الاخرى او لا ليطا الاخر ديال ايطا فونت بار كليون. دونك غادي نمشي نافيشي هنايا ليكسبلوراتور دو بروجي وغادي نمشي لفونت بار كليون. غادي نمشي لبروبريتي. غادي نمشي هنايا ندير لا ميم شوز. هاد في 3 غادي نسميها ايطا فونت كليون. دونك او في سي. عقلوا عليها. غادي ندير فيرمي انكوريكت. بوركوا؟ دونك هادي او في جي. هنايا بغينا نعطيوه لهاد لا في 3 E V C. ما عرفتش علاش ما كيقبلش هذاك لو نون. اه وي باسكو تو سامبلومون جو سوي اون مود اكزيكسيون. خصني ندير اريتي ونرجع. دونك اكسبلوراتور دو بروجي فeuille 3. دونك E V C. تري بيان. دونك غادي نسد هنايا وغادي نجي نقول ليه غادي تاخذ ليا لا سيلول هذيك لا فالور من لا باج اولا من لا فeuille E V C بوين. تري بيان. اوتوماتيكمون كيعرف بان هذه سيتون في دو كالكول. حنا عطينا هذه السميه وهاد لا سيلول لحقاش هاد لا سيلول وحده اللي كاينه في هاد لا في دو كالكول كامله فيها واحد لا سيلول اللي عندها هاد لي زانديكس هادو اولا هاد لا ريفيرونس. داكوغ. دونك غادي نمشي غادي نعاود اكزيكسيون بالاف 8. فوالا الى لاحظتوا هنايا هو خدا محمد. شفتوها محمد. وبيان سور الى عاودت درت اف 8 غيطلع ليا ميساج بوكس بمحمد. هذه تهنينا منها عرفنا بانك ياخذ لا فالور اللي بغينا. وبيان سور الى جيت لهنايا ودرت مريم ورجعت الى مشيت لهاد لا فليش الصفر الى شفتو هنايا غتمشي حتى كيبان لك هذاك لو سين كتكليكي وكتفونسي على لا سوري وكترجع لا لين اللي بغيتي تيكزيكوتي. غادي نرجعنا لهنا. باردون غادي نرجع. بوركوا؟ فوالا حيت كنت كنبوينتي على ان كومونتير. دونك هاد الكليون دابا محمد ولكن الا درت اكزيكوتي غادي يعاود ياخذ ليا لا فالور الاخرى. غندير اف 8. فوالا ها هي مريم. ولا درت عاود اف 8 غتطلع ليا مريم. تري بيان. دونك اون اي سور كو كياخذ هاد لا دوني اللي كاينه هنا ولا هاد لا فالور اللي كاينه هنا. اوكي.
دابا غنقول ليه خذ لي هاد لي نيميرو دو ليني الا شفتو تيكالا فيد لحقاش مازال ما اكزيكوتاش تيكالا فيد، ولكن ما غاديش ياخذ من او في سي ماشي من هادي، غياخذ من لا في الاخرى اللي هي او في جي ايطا جلوبال دي فونت. دابا مازال عاطيها فيد، الا درنا ليه اكزيكوتيبل اف 8 بيان سور ناكتيفي هنا اف 8 اوتوماتيكمون هو خدا 4. الا درنا ليه اكزيكوتي خدا 4، وإلا جيتو معايا تشوفوا هنايا راه 4، يعني لا كاتريام ليني، لا كاتريام ليني. تري بيان، دونك اون اي سور بانه كياخذ لينا لي فاريابل ديالنا راه كيتافيكتاو مزيان. اوكي، وغادي ندير terminer ou là arrêter l'exécution. Donc jusqu'à maintenant on a غادي supprimer هادو، on a déclaré des variables وعطيناهم واحد لي فالور وتيستينا، عرفنا بان لي فاريابل ديالنا كياخذوا لي فالور ابروبريي. دونك غادي نحبس في هاد لابارتي هادي، وان شاء الله في لا فيديو الجايه غادي نكملوا لو بروغرام ديالنا. ميرسي، او ريفوار.